إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لك الحمد يا الله كم شدني وجد لحمدك إجلالا. لك الحمد والشكر، لك الحمد والأغصان مالت وسبحت وفاحت بأنسام الرضا هذه الورد. لك الحمد حمدا يسلب الحر حره ويمسي بلا برد هنا ذلك البرد. لك الحمد إن القرب منك وسيلة إليك وأما البعد يا سيدي بعد. وعلمتنا من فيض علمك ما به عرفناك أنت الله الواحد الفرد. عرفناك أنت الله الواحد الفرد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. كم فاح عطر من عبيرك وازدهى رحب المدى بجبينك المتهلل. صلى عليك الله ما اشتاقت إلى لقياك روح العابد المتبتل. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، حين يتذكر الإنسان ويتدبر قول الله سبحانه وتعالى: هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، ويتأمل قول الله سبحانه وتعالى: أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا، يقف مليا أمام قول الله سبحانه وتعالى وكلامه وآيه في هذه النعمة والآية العظيمة التي أوجد الله سبحانه وتعالى بها الإنسان من العدم ولم يكن شيئا مذكورا. قبل هذا الإيجاد الذي تكرم الله سبحانه وتعالى وتمنن وتحنن وتفضل به على عبده، لم يكن للإنسان شيء يذكر على هذه الأرض. أنت بكيانك وباسمك ورسمك وذاتك قبل أن تحمل بك أمك، هل كان لك شيء على هذه البشرية وعلى هذه الأرض؟ هل كان لك كيان وذات واسم ورسم وعقل وروح ونفس؟ لم يكن الإنسان شيئا. خلقه الله سبحانه وتعالى من العدم، ثم رباه وأنشأه، ثم علمه وفهمه، ثم كساه وأطعمه، ثم عظمه وكبره، ثم تمنن الله سبحانه وتعالى عليه بالغنى والنعمة والأمن والإسلام. ثم كان فضل الله سبحانه وتعالى على هذا الإنسان عظيما، لكن الإنسان لم يقدر لله سبحانه وتعالى حق قدره، وهو الذي يرعاه في كل حركة وسكنة. وأنت تلج إلى فراشك وتضع رأسك على وسادتك وتدعو الله سبحانه وتعالى: اللهم وجهت وجهي إليك وألجأت ظهري إليك وأسلمت نفسي إليك رهبة ورغبة إليك، لا ملجأ ولا منجى منك إلا إليك. وأنت تسلم حالك كله لله سبحانه وتعالى، ثم تنام وتتقلب على جنبيك
والله سبحانه وتعالى يرعاك في كل ليلك وأنت لا تشعر، ثم تقوم من نومك صباحا وتدعو الله سبحانه وتعالى: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. تتيقظ من نومك في نعمة الصحة والأمن، وذهنك صاف، وبلادك آمنة، وفراشك وثير، وعين الله سبحانه وتعالى ترعاك في كل حركة وسكنة. هل قدر الإنسان لله سبحانه وتعالى هذه النعمة؟ كل هذا وغيره يقودنا معاشر الكرام إلى حقيقة الافتقار إلى الله سبحانه وتعالى. من الذي أوقظنا من فرشنا وجاء بنا إلى هذه الصلاة؟ من الذي دلنا على هدايته وباب خيره وفضله إلا الله سبحانه وتعالى؟ حقيقة الافتقار إلى الله أن يتجرد الإنسان من كل جهد وفكرة وخاطرة ينسبها لنفسه إلا إلى الله سبحانه وتعالى. تأمل معي قول الله سبحانه وتعالى في أعظم آياته في الكون: قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء، ليس بليل كامل وإنما بضياء واحد تستنيرون به كما يضيء عليكم النهار. من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون؟ تأمل معي إمدادات الطاقة في العالم لو قطعت، كيف يكون الإنسان بلا كهرباء، بلا طاقة، بلا أنوار، بلا أشعة تنير له يومه وحياته؟ يعود الإنسان كما كان قبل الإسلام وقبل أن يمن الله سبحانه وتعالى عليه بهذا الخير العميم الذي نعيش فيه. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل واحد؟ من إله غير الله يأتيكم بليل ليس بليالي وإنما بليل واحد تسكنون فيه؟ أفلا تبصرون؟ يقول الله لنا: أفلا تبصرون؟ حقيقة الافتقار إلى الله سبحانه وتعالى أن ينسب الإنسان كل شيء يعيشه من نعمة إلى الله سبحانه وتعالى، في رخائه وفي حال يساره، في أمنه وفي حال خوفه، في كل حاله، كما كان النبي صلى الله عليه وسلم الذي جاء بأعظم رسالة وأشرف قضية وأعدل حكمة ليخرج الناس من الظلمة إلى النور، ومن الضيق إلى السعة، ومن ضيق الأرض إلى فضاء السماء. ومع ذلك كان يتذلل إلى الله سبحانه وتعالى بافتقار حقيقي في لحظات ضعفه ويقول: اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وهواني على الناس، أنت رب المستضعفين وأنت ربي، وهو الذي جاء بأعظم رسالة ليخرج هذه البشرية من الغوغاء إلى العدل والحكمة والإسلام والنور. هذا هو النبي صلى الله عليه وسلم الذي كان يعيش كل حاله مفتقرا إلى الله سبحانه وتعالى، يعرف لله قدره. وكذلك كان كل الأنبياء، كما قال الله سبحانه وتعالى: إنا أخلصناهم بخالصة، أي بأمر خلص الله سبحانه وتعالى وميز به الأنبياء. إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار، أي يذكرون الدار الآخرة على الدوام. ربنا سبحانه وتعالى في الحديث القدسي العظيم يقول: يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته. كنا في ضلال، كنا في ضياع، أخرجنا الله سبحانه وتعالى من هذا الضلال والضياع ووضعنا على طريق الاستقامة متفضلا علينا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم.
الله سبحانه وتعالى يقول لنا أننا نحن الذين نتقلب في أمن ودعة وشبع وكسوة، نحن استثناء من أناس كثير هم في ضلال وضياع وجوع وخوف، لكن الله قال: إلا من أطعمته، إلا من هديته، إلا من كسوته، فاستكسوني أكسكم. يقول ابن القيم رحمه الله تعالى: دخلت على الله سبحانه وتعالى من عدة أبواب فوجدت عليها خلقا كثيرا، فلما دخلت عليه من باب الافتقار والذل وجدت هذا الباب أوسع الأبواب وأفضلها ولا مزاحم عليه. ثم يقول رحمه الله: ما إن وضعت قدمي على أول عتبة حتى أخذ الله سبحانه وتعالى بيدي وأدخلني عليه. هذا هو باب الافتقار إلى الله سبحانه وتعالى الذي لا بد على الإنسان إذا ولج أن يلج على الله سبحانه وتعالى من هذا الباب. أستودع الحافظ المستودع الوالي ديني ونفسي وأموالي وأولادي، وأسأل المتعالي أن يوفقني وأن يسدد أقوالي وأفعالي. أنا الضعيف وهذا الضعف يرحمه ربي القوي، فكان الضعف أقوالي ما ذل من بالله عز، وكم ذل العزيز بأعمام وأخوالي، وكم رأينا ذليلا بعد عزته من عزه بالموالي أو بالأموال. متى تفز بموالاة الإله يدي، فعادي يا أيها المخلوق أوالي، فعادي يا أيها المخلوق أوالي. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه، يا لفوز المستغفرين. الحمد لله رب العالمين، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأرضين، الذي لا عز إلا في طاعته ولا غنى إلا في الافتقار إليه. وأصلي وأسلم على سيد البشرية محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبع رضوانه إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر المسلمين، فمن علامات الافتقار إلى الله سبحانه وتعالى دوام الطاعة في محراب الله سبحانه وتعالى ولزوم ذكر الله سبحانه وتعالى، وما هذا إلا دليل افتقار في كل لحظات الإنسان إلى ربه سبحانه وتعالى. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. كيف وذكر الله سبحانه وتعالى هو الزاد الذي يتحمل به المسلم ثقل هذه الحياة وثقيلات الأمور. الله سبحانه وتعالى لما أرسل موسى وأخاه إلى فرعون قال لهما في خضم هذه المهمة الصعبة: ولا تنيا في ذكري، لا تترددا ولا تضعفا في ذكر الله سبحانه وتعالى. هو الزاد الذي به قوام الإنسان في روحه وإيمانه وعقله. ومن علامات الافتقار إلى الله سبحانه وتعالى إذا قدم الإنسان بين يدي الله سبحانه وتعالى طاعة أو بذلا أو صدقة أو معروفا، أن يوجل قلبه من عدم قبول هذا الأمر، أن يخاف أن لا يقبل هذا الأمر ويقول: يا رب يا رب تقبل مني. وهو حقيقة قول الله سبحانه وتعالى: الذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. ومن حقيقة الافتقار إلى الله سبحانه وتعالى هو أن يراقب الإنسان ربه سبحانه وتعالى في خلواته كما يراقبه في جلواته، في السر والعلن، أن يرعى حق الله سبحانه وتعالى ويعرف أن الله سبحانه وتعالى مطلع على كل أحواله في السر قبل العلن، وفي الرخاء وفي حال اليسار والعسار، وفي حال الأمن والخوف، وفي كل حالاته.
لا تغيب عينه عن رؤية ربه سبحانه وتعالى. وهذا هو حقيقة الإحسان، أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يستعملنا في أحسن الطاعات. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا لأحسن الأقوال والأفعال، لا يهدي لأحسنها إلا هو، وأن يصرف عنا شرها، لا يصرف عنا شرها إلا هو. اللهم استخدمنا في دينك، اللهم استخدمنا في دينك، اللهم آنس وحشتنا بالقرب منك، اللهم آنس وحشتنا بالقرب منك. اللهم اجعل القرآن جليسنا وأنيسنا وهجيرانا. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم انظر لنا بعين الرحمة واللطف والعطف. اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة، ما نحن إلا شيء من الأشياء، وقلت سبحانك وقولك الحق، ورحمتي وسعت كل شيء. اللهم اشملنا بهذه الرحمة الواسعة، اللهم اشملنا بهذه الرحمة الواسعة المعطاءة. اللهم مددا وعونا وسندا منك يا رب العالمين. إله الأولين والآخرين، إله الأولين والآخرين، قيوم السماوات والأرضين، نسألك اللهم بعزك الذي لا يضام وملكك الذي لا يرام أن تلطف بحال إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم كن لعبادك المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم كن لإخواننا في غزة، اللهم أمنهم من مكر الصهاينة وأعوانهم. اللهم كن لهم عونا يوم قل المعين، ناصرا يوم قل النصير. اللهم إنا نسألك وأنت ترى أن لنا إخوانا في السودان قد أضنتهم الحرب وقد تكالبت عليهم أيادي الشر. اللهم فكن لإخواننا في السودان، اللهم فرج عن أهل الفاشر همهم، اللهم فك عنهم حصارهم، اللهم فك عنهم حصارهم، اللهم واقطع عنهم أيادي الشر والمكر والكيد. اللهم من أراد السودان وأهله بشر وكيد ومكر وحيلة فاجعل تدبيره تدميره، وأدر دائرة السوء عليه. اللهم أنزل عليهم الأمن والأمان والسكينة والسلام والإسلام، اجعلها واحة ثينانة تزخر بالأمن والإيمان يا رب العالمين. اللهم احقن دماء إخواننا في السودان، اللهم احقن دماءهم، اللهم أقر أعيننا، اللهم احقن دماءهم، اللهم احقن دماءهم، اللهم احقن دماءهم يا رب العالمين. اللهم وعليك بمن يكيد للسودان وأهله، اللهم عليك بمن يكيد للسودان وأهله يا قوي يا عزيز يا متين. اللهم أمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي الجليل.